السلام عليكم. حل موضوع ترموديناميك بكالوريا 2015. الموضوع الثاني. لديك المخطط التالي: مخطط تشكل الماء انطلاقا من عناصر بسيطة H2 زائد O2 يعطينا H2O الغازي، ثم يتحول إلى H2O السائل. ماذا تمثل دلتا H2؟ دلتا H2 تمثل أنطالبي تكثف الماء، وهو عكس دلتا H فابوريزاسيون تاع الماء، عكس أنطالبي التبخر. حساب دلتا H1. لحساب دلتا H1 لدينا المخطط التالي: أنطالبي تفكك ذرتي الهيدروجين دلتا H ديسوسياسيون H2، وأنطالبي تفكك الأكسجين دلتا H ديسوسياسيون O2، وكذلك أنطالبي الرابطة OH. وهنا في حالة الماء لدينا رابطتين OH. إذا هنا نكتبو 2، وعندنا دلتا H 2. دلتا H1 يساوي دلتا H ديسوسياسيون H2 زائد دلتا H ديسوسياسيون O2 زائد 2 طاقة الرابطة OH زائد دلتا H2. إذا دلتا H ديسوسياسيون H2 زائد دلتا H ديسوسياسيون O2 زائد 2 طاقة الرابطة OH زائد دلتا H2 هي تاع التكاتف. حساب دلتا H3 ودلتا H4. لدينا معادلة تشكل CO انطلاقا من الكربون الصلب والأكسجين ثنائي الأكسجين، ولدينا تشكل 2CO انطلاقا من الكربون و CO2، ولكل معادلة أنطالبي موافق لها. لحساب الأنطالبي الموافق لكل تفاعل نقوم بالاستعانة بالمعادلتين التاليتين. بالنسبة لأنطالبي دلتا H3 نقوم بقلب المعادلة الثانية، وبالنسبة للأنطالبي دلتا H4 نقوم بقلب المعادلة الثانية وضربها في 2. لحساب دلتا H3 نكتب المعادلتين ونقوم بقلب المعادلة الثانية ونختزل أكسجين مع أكسجين و CO2 مع CO2 ونتحصل على المعادلة الأولى. إذا دلتا H3 يساوي دلتا H5 ناقص دلتا H6. عندما نقوم بقلب المعادلة فإن الأنطالبي يصبح بالسالب أي العكس، وتساوي ناقص 285 كيلو جول باغ مول. لحساب دلتا H4 نقوم بقلب المعادلة الثانية وضربها في 2. عندما نضرب المعادلة في 2 نقوم كذلك بضرب الأنطالبي في 2. إذا دلتا H4 يساوي دلتا H5 ناقص 2 دلتا H6 ويساوي 173 كيلو جول باغ مول. السؤال الثالث نقوم بموازنة معادلة الاحتراق. لدينا هنا 2C، إذا هنا 2، لدينا هنا 4H، إذا هنا 2، وهنا عندنا 6O، إذا 3. استنتاج دلتا H دو فورماسيون تاع C2H4 باستعمال قانون هيس. قانون هيس يقول بلي دلتا H دو رياكسيون يساوي مجموع دلتا H دي برودوي النواتج ناقص مجموع دلتا H المتفاعلات.
إذا حسب المعادلة دلتا H de formation C2H4 تساوي 2 دلتا H de formation H2O زائد 2 دلتا H de formation CO2 ناقص دلتا H de formation C2H4 و دلتا H de formation O2 معدوم يساوي الصفر، لأن الأجسام البسيطة ما عندهاش دلتا H تاع التشكل، إذا ما نكتبوش هنا، ومنه نستخرج دلتا H de formation. هنا دلتا H تاع الرياكسيون تاع تفاعل الاحتراق ماشي دو فورماسيون. إذا أنطالبي تشكل C2H4 هو ناقص أنطالبي تفاعل زائد 2 أنطالبي H2O زائد 2 أنطالبي CO2، ومنه دلتا H de formation C2H4 يساوي 40 كيلو جول باغ مول. مخطط حساب طاقة تشكل الرابطة CC. انطلاقا من أجسام بسيطة كربون صلب H2 يعطينا C2H4 غازو. عندنا طاقة تصعيد الكربون وعندنا طاقة تفكك الرابطة H2، عندنا طاقة الرابطة CC الرابطة المضاعفة CC، وعندنا طاقة الرابطة CH. كي نكتبو الصيغة المفصلة تعطينا هنا رابطة وحدة CC وأربع روابط CH. حساب طاقة الرابطة CC. انطلاقا من المخطط عندنا دلتا H de formation C2H4 تساوي 2 دلتا H تفكك H2 زائد 2 دلتا H تصعيد سبليميسيون الكربون، تحول كربون الصلب إلى غاز هي طاقة التصعيد، زائد طاقة الرابطة CC زائد 4 طاقة الرابطة CH، ومنها نستخرج طاقة الرابطة CC. دلتا H de formation C2H4 ناقص 2 دلتا H dissociation H2 ناقص 2 دلتا H sublimation كربون ناقص 4 طاقة الرابطة CH، وتساوي بعد الحسابات ناقص 614 كيلو جول باغ مول. حساب دلتا HR لتفاعل الاحتراق عند 90 درجة باستعمال قانون كيرشوف. عندنا القانون دلتا H R عند 363 درجة يساوي دلتا H R عند 298 درجة زائد دلتا سي بي تي موان تي زيرو. هنا درجة الحرارة تكون بالكلفن، مثلا هنا 90 درجة سلسيوس تساوي بالكلفن 273 زائد 90 وتساوي 363. دائما من السلسيوس للكلفن نزيدو 273. وهنا دلتا سي بي اللي في القانون تساوي مجموع سي بي النواتج ناقص مجموع سي بي المتفاعلات مع الضرب في المعاملات الستوكيومترية. إذا دلتا H
دو رياكسيون عند 90 درجة تساوي ناقص 1396 زائد دلتا سي بي في 363 ناقص 298. وبعد الحسابات نجد دلتا اش رياكسيون، وبعد الحسابات نجد يساوي ناقص 1389.93 كيلو جول باغ مول. شكرا على المشاهدة، أرجو أن تكونوا استفدتم.